هي نصيحة بسيطة كده لكل ست في ظل الظروف الاقتصادية الصعبة اللي كلنا بنمر بيها. ده احسن وقت انك تثبتي فيه لجوزك ان انت جدعة واصيلة ومتربية. ازاي؟ بان انت تقفي جنبه وتسانديه في الظروف المادية الصعبة اللي هو بيمر بيها. بصوا، هو لو النهارده جوزك مرتبه ثابت، يعني هو بيقبض دخل ثابت شهريا، خلي بالك مع الاسعار والغلا ده هو كأن مرتبه بيقل، كأن المرتب بيقل. فاي ست تعمل ايه؟ اول حاجه يا ستي خلي بالك ان انتي بلاش تحسسيه ان هو مقصر. يعني مثلا انت ما جبتش، انت ما عملتش، اصل انت مش عارف ايه. ده خلي بالك هو فعليا مش مقصر، هو راجل طالع عينه وبيشتغل وبينزل الصبح بيرجع بالليل فهو مش مقصر، بس هي ظروف عامة. فلما تقعدي تقولي له انت مقصر، انت ما جبتش، انت حارمنا، ده بيكسره. فدي اول حاجة تسانديه بيها. تاني حاجة، طبعا ده مش وقت ان انا بقى ايه عايزه اشتري ده وعايزه اشتري ده بالعكس، ده وقت الست المدبره، الست اللي هي بتقلل نفقاتها، الست اللي تنزل وتشوف وتقارن، دي حاجه عليها عرض اجيبها، دي ما عليهاش، دي هنا ب9 دي هنا ب10، يبقى اجيب ال9، ما هو بيتي اولى بالجنيه ده. ده وقت كده ان احنا بيتكو اولى بجنيه، الجنيه هيفرق النهارده. فمهم جدا ان انا اقف جنبه بكده، مش ان انا كل شويه اقول له انا اشتريت مش عارف ايه، انا عايزه اوردر، ان اصل انت حارمني، اصل انت مقصر. لا، ده مش وقته خالص، الاصيله ما تعملش كده. تالت حاجه طبعا ان انت ما تذليش جوزك، لان في ستات حلوه قوي بتقف جنبه وبتسنده وبتدبر وبتجيب الارخص. بس مع اول مشكله بقول لك ايه، انا استحملت عشانك، بقول لك ايه، انت كمان مش عاجبك، ده انا حرمت نفسي بالاكل عشان اوفر. لا، الاصيله ما تزلش. خلي بالكم انا اصلا بقول كل ده ليه؟ علشان مع الغلا والضغط النفسي اللي الناس فيه، كمان لو مفيش ست واقفه جنبي وبتساندني وجدعه، سهل قوي ان احنا نوصل للطلاق. هتلاقي الراجل في ظل الازمه هو مش مركز معاكي اصلا، بس لما الدنيا تهدى كده معاه يبدا يقول ايه، دي مش جدعه، دي ما وقفتش جنبي. يبقى دايما فاكر ان انت كنت بتذليه وبتعايريه وبتحسسيه انه مقصر واللي معهوش فلوس. لا، الست الجدعه الاصيله ما تعملش كده. فانا بقول كل ده علشان مع الضغط اللي احنا فيه سهل قوي توصلوا للطلاق. ونصيحة أخيرة برضو زي ما نصحنا الستات نقول للرجالة، لو مراتك بقى ست جدعة واقفة جنبك و خلي بالك، مش هقولك اديها حب وحنية، هقولك اغمرها حب وحنية. الست ممكن تستحمل أي حاجة، بس لما تلاقي الراجل حنين عليها مقدر، ربنا يخليكي ليا، انت عاقلة، انت مش عارف الكلام اللي هو يساعدها انها تستحمل الظروف. احنا بنقول للست ساندي جوزك وقفي جنبه، بس برضو انا كراجل لازم اكون حنين عليها، وزي ما قلت مش بس اديها، ده انا اغمرها حب وحنية.